بصوا يا بنات، انا النهارده جايبه لكم وصفه حرفيا اقسم بالله هتخليكم تستغنوا عن كل الادويه دي كلها. تابعوا الفيديو لحد الاخر، ولو لسه مش مشتركتيش دوس على كلمه اشتراك وفعلي الجرس عشان يوصلك كل الاشعارات باول فيديو ينزل. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بالف خير. بصوا بجد انا طالعه النهارده اقول لكم نصيحه لوجه الله اتقالت لي وما كنتش حابه يعني اخوض فيها واقول لا ده قالي الكلام بيتقال. بصوا احنا عندنا ده كله اللي قدامكم ده كحه موسع للشعب. مش عارفه، يعني الحاجات دي احنا عارفين اي حاجه عامه تخص الجهاز التنفسي. عايزه اقول لكم الكميه دي حصيله يعني شراء الفتره اللي فاتت، ولكن للاسف مفيش اي حاجه فيهم كانت بتعمل نتيجه. طبعا ده زائد الصداع، ده الاطفال، انا بتكلم الاعراض دي للاطفال، زائد الحراره العاليه جدا اللي بتعدي 40 ساعه، غير وجع العظم، غير المغص، غير الحاجات دي كلها. يعني الحاجات دي كلها انا بصراحه والله العظيم ما عملتش معايا اي نتيجه خالص. بالاخص انت عندكم سينيرول، ده كان اشد حاجه ممكن اديها للكحه. على فكره الكراتين دي برضو لسه فيها، يعني بصوا اهو، يعني عندي كميه. بصوا يعني كل ما اعرف ان في مثلا دواء كحه كويس اروح اجيبه، بتاع الحساسيه وجيوب الانفيه اجيبه، موسع للشعب اجيبه. طبعا بقى ده غير الكشوفات. الدكتور ده ما عملش نتيجه اروح للدكتور التاني، لان الكحه ما بتفصلش. الطفل نايم طول الليل حرفيا من كتر الكحه بيقوم يرجع، فاهميني؟ واكيد انا واثقه ان الاطفال كلها كده الايام دي. ده غير بقى تكسير في العظم، يعني ده اللي استغربته كمان، تكسير في العظم. فكل طبعا دكتور بعلاج مختلف. عندكم مثلا المكالمي ده كان تقريبا خافض وبتاع برد وحاجات برضو زي كده. السينيرول ده زي ما قلت لكم ما كنتش بعرف اجيبه غير لما بدفع فاتوره كبيره جدا في صيدليه. يعني مثلا اجيب شويه ادويه تعدي مثلا 700 جنيه عشان يرضوا بس يخرجوا لي علبه منها. الاول كان بيعمل نتيجه، دلوقتي ولا اي حاجه. فانا هقول لكم على وصفه جارتي قالتها لي، والله العظيم من مجرد ما عملتها ونفذتها مع الاولاد، يعني انا بجد استغنيت عن ده كله، والله العظيم استغنيت عنه. فعامه بتقوي المناعه، هي حرفيا سحر للكحة، والله العظيم سحر للكحة، وكلها حاجات طبيعية ما تخافوش منها. حتى مثلا لو انتوا خايفين منها ممكن تلاقوا الصيدلي لو هو شاطر او الدكتور بتاعكم. بس عامة ده هي وصفات من البيت عندنا، مش مقلقة اطلاقا. عايزه اقول لكم اساسا اللي انا عرفته ان ما ينفعش طفل اقل من 6 سنين ياخد موسع للشعب، اللي هو زي اللي قدامكم ده كله. وحتى مهدئ للكحة ده اللي هو المهدي للسعال، عايزه اقول لكم ان هو مضر جدا. اللي انا عرفته مش عامه مش النوع السينيرول ده بس، لا اي مهدئ للكحه، ان هو كل وظيفته ان هو بيكتم الكحه جوه الرئه. فطبعا البلغم بيزيد لانه نازل من المخاط من المناخير على الصدر، فبيقفل الصدر اكتر. فالطفل بعد كده يضطر ان هو ياخد جلسات. احنا بنخش في ليله مش بتاعتنا. ورجاء يعني ما ينفعش واحده عشان مكسله تروح للدكتور او ايا كان ظروفها تروح للصيدلي تديني مضاد حيوي، اديني دواء مش عارفه ايه. بلاش بلاش ارجوكوا، والله العظيم احنا حرفيا بنضيع المناعه بتاعه الاطفال بتاعتنا، وبنخليهم عرضه لاي تيار هوا بص كده يلطشهم، هيتعبوا في وقتها. تعالوا بقى نشوف الوصفه، بس قبل ما نبدا اوريها لكم عايزاكم تدعوا للي قالت لي على الوصفه دي، عشان بجد والله العظيم ربنا يبارك لها ويجازيها كل خير عن اللي هي عملته معايا. ماشي، هنشيل ده كله بقى على جنب كده هنركنه. بصوا يا بنات، احنا مش محتاجين اكتر من الحاجات دي. يعني الحاجات دي تمنها اصلا اقل بكتير من تمن الكشوفات وتمن الادويه وتعب اولادنا اصلا يعني. بصوا هنعمل ايه. عسل نحل نكونوا واثقين منه، يعني هاتوا من مكان موثوق ما يكونش مغشوش. الكيلو ب75 جنيه، مش حاجه يعني. هنحط منها معلقه او نص معلقه على حسب ما انتوا ايه عندكم، طفل او اتنين. بصوا ده زيت حبه البركه، مكتوب عليه الحبه السوداء. انا دي والله ما عارفه سعرها، بس هي مكتوبه على 30 جنيه، بس مش عارفه بقى ده سعرها ولا هي ارخص من كده، وهي ازازه صغيره. والله والله يا بنات سحر، والله سحر للكحه. بس طبعا الناس اللي هي عندها جيوب انفيه او حساسيه على صدرها طبعا يعني بتتبع التعليمات بتاعه الدكتور. لو في مثلا جلسات بخار، لو في بخاخات، بجانب الحاجات دي. انا بتكلم الحاجات دي بتقوي المناعه جدا، وحلوه جدا جدا للكحه، هي حرفيا سحر للكحه. بس طبعا لازم جنبهم سوائل كتير، سوائل كتير، لان غالبا اصلا الصدر بيكون مليان بلغم، فلازم يبقى فيه مذيبات. فالمذيبات دي هنعتمد ان هي شوربه فراخ، سوائل كتير كده، شوربه لحمه، اي حاجه سخنه عامه.
بصوا احنا هنحط كده مثلا ربع معلقه، يعني مثلا معلقه صغيره من عسل النحل هنحط عليها ربع معلقه من زيت حبه البركه. معلقه صغيره عسل نحل هنحط عليها ربع معلقه من زيت حبه البركه. هتقولي طب يا سلمى ده طعمه وحش جدا. لا، العسل هيفرق جدا في الطعم معاه. هنمزجهم جدا مع بعض كده كويس قوي. عصره ليمونه، بصوا بقى كده هندوبه كويس قوي قوي مع بعض. بصوا والله يا بنات، يعني عايزه اقول لكم انا من ساعه ما جربت الوصفه دي وانا بدعي للي قالت لي عليها، بدعي لها ربنا يجازيها كل خير بصراحه، لان انا نقذتني من صحيان كل تقريبا نص ساعه بالليل على كحه وترجيع، طب بطني وجعاني، طب انا مصدع، طب عظمي وجعني، طب حرفيا انا بمجرد ما كنت همشي على فكره الوصفه دي عارفاها من السنه اللي فاتت يعني، بس الفتره اللي فاتت دي اهملت فيها جدا. لما جيت بتكلم معاها تاني، طب والله العظيم اللي فكرتني بيها تاني، قلت لها راحت عن بالي ازاي؟ ده انا كنت بمجرد ما ببدا اديها له والله كان الحمد لله بيتحسن، اللهم لك الحمد يعني. والموسم بتاع الشتاء كله مفيش كحه، مفيش حاجه اسمها كحه، المناعه ما شاء الله كويسه طبعا. ده الكلام ده للناس كلها، لكن عندهم جيوب انفيه او حساسيه على الصدر بيبقى طبعا في تعليمات بتاعه الدكتور يعني بتتحط اضافي عليها لو مثلا في بخاخات او حاجه، بس مع الوقت باذن الله مش هتحتاجي بخاخات، لان العسل النحل والليمون وزيت حبه البركه بيشتغلوا على المناعه وبيعلوها جدا. يا رب اكون قدرت افيدكم النهارده في الفيديو. وما تنسوش بقى تدوسوا اشتراك ولايك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ولو انتوا في حد عندكم تعبان حاولوا تشاركوا معاه الفيديو ده، خدوه مشاركه ليهم، فيدوهم. وربنا يجعل في ميزان حسناتكم. اشوفكم بقى في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله.